الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أسأل الله العلي العظيم بأسمائه وصفاته أن يغفر لي ولكم وأن يتجاوز عني وعنكم. عندما ينزل الغيث على الأرض ترتاح النفوس، تطمئن. لماذا؟ لأنه من عند الله عز وجل، ولأن الإنسان خلق من طين، فالطين عندما ينزل عليه الغيث يهتز ويربو، كما قال الله عز وجل: على الأرض اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. كذلك النفوس، ومن أعظم العطاء هذا الغيث، ونأخذ من ذلك عطاء الأخلاق. أعظم عطاء تقدمه أنت في حياتك هو أن تعطي أخلاقك الحسنة للناس: الابتسامة، العفو، الصفح، التجاوز. هذا هو أعظم عطاء. الله عز وجل ينزل غيثا لكي تعطي الأرض، وكذلك ينزل الإيمان على قلوبنا وعلى أرواحنا لكي نعطي عطاء حسنا في الدنيا. ولذلك قول الله عز وجل: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الإنسان يمر بعدة ضغوطات في حياته، صح؟ ضغوطات الحياة، من هم، من غم، من مرض، من حتى صحة، من أولاد، من فقد، من غير، كل هذه ضغوطات الحياة، من قطيعة، من أذى. هذه ضغوطات الحياة. ما الذي يذهب هذه الضغوطات؟ ذكر الله. ولذلك من أهمية هذا الذكر أن الله عز وجل جعل ذكر الله بعد أركان الإسلام الخمسة. أركان الإسلام خمسة عندنا: شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ماذا قال الله عز وجل؟ فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. ذكر. الصلوات قال الله عز وجل: وأقم الصلاة لذكري. رمضان: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. الحج: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. حتى موسى عليه الصلاة والسلام، موسى لما أوحى الله عز وجل إليه، ماذا طلب موسى من ربه؟ قال: هارون أخي أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما عرج به إلى السماء السابعة قابله إبراهيم عليه الصلاة والسلام وقال: يا محمد أقرئ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة ماؤها عذب غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الذكر يا إخواني تروش اللفظ عام، يدخل فيه التسبيح والتهليل، ويدخل فيه كل العبادات، كل الطاعات تراها ذكر. ولذلك من ثمرات الذكر، إيش من ثمرات الذكر؟ من أعظم ثمرات الذكر أن الله يكون معك. الله، وإذا قد الله معك هل بينقصك شيء؟ لا، يطمنك. ولذلك قال الله عز وجل: فاذكروني أذكركم. وجاء في الحديث القدسي عن الله عز وجل: أنا عند حسن ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء فإذا ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. لا إله إلا الله. ولذلك الذكر أيها الأحبة، من أي أنواع الذكر ينبغي أن تعرف نفسك أي أنواع الذكر تستطيع أن تتمسك به فتمسك به. فبعضهم يكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وبعضهم يكثر من ذكر من القرآن الكريم، وبعضهم يكثر من النوافل، وبعضهم يكثر من بقاء المسجد، كل ذلك ذكر. ولذلك من ثمراته أن الله عز وجل يكون معك. من ثمراته أن القلوب تطمئن ويبتعد عنها الشقاء. قال الله عز وجل: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ليش الناس عندهم قلق، عندهم عدم اضطراب، عندهم عدم احتواء؟ لأن عندهم الذكر، بعيدين عن ذكر الله. وعندما أقول بعيدين عن ذكر الله، بعيدين عن الطاعات. وإذا بعدت القلوب عن الطاعات ايش يصير فيها؟ يصير قاسية. ولذلك يقول الحسن البصري تفقد المحبة في ثلاثة أشياء، في ثلاث أماكن: إذا لم تجدها فحاسب نفسك.
المحبة واللذة والطمأنينة تفقدها في 3 أشياء: في الصلاة، وفي قراءة القرآن، في الصلاة، وفي قراءة القرآن، وفي الرضا بالمصائب. 3 أشياء تفقد قلبك فيها، هل تحس بالراحة؟ النبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام كان إيش؟ كان إذا أهمه أمر ثالث الرضا بالقضاء والقدر. إذا أهمه أمر اتجه إلى فين؟ الصلاة. ترى لابد إخواني، ترى الذكر أمر عظيم جدا جدا جدا، ينبغي أن نواظب عليه لكي ترتاح نفوسنا وتستقر. ولذلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم شبه الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله بالحي والميت. جاء في الحديث الصحيح قال النبي عليه الصلاة والسلام: مثل الذي يذكر الله والذي لا يذكر الله مثل الحي والميت. إيش الحي والميت؟ حياة إيش؟ حياة القلوب، حياة القلوب الحقيقية. ولذلك لا نحن الآن في هذه الحياة كلها نتوظف ونتعب وندرس ونتزوج ونكون أسر. ليه؟ نبغى السعادة، نبغى نطمئن، صح؟ يبغى الواحد يقول يطمئن. هذه كلها أشياء ظاهرية، ترى الاطمئنان الحقيقي في القلب. ولذلك تجد كبار السن الآن لم يكن في البادية عند شبكة وعند غنمة وكل شيء، ويمكن ولده مبسوط يحاول يسحبه من بيته القديم، يقول: تعال يا ولدي يا أبويا بهب لك خادمة وبهب لك سواق وبهب لك اللي تبغون، اقعدوا. قال: ما نبغى، صح؟ وين الراحة؟ طيب موفر له كل شيء، هناك راحته. ولست أرى السعادة جمع مال ولكن التقي هو السعيد. فعلينا أيها الإخوة أن نتمسك بذكر الله بأنواع الطاعات والعبادات، ونتفقد قلوبنا في هذه الأيام ونتفقد قلوبنا في أنواع العبادات والطاعات. عندما تقرأ قرآن تفقد قلبك فيه، تصلي تفقد قلبك فيه، عندما تسبح، عندما تذكر الله تفقد قلبك فيه. ترى المهم في الذكر ماذا؟ التدبر، ليس السرعة. بعد الصلاة الآن لما تنتهي الذكر إيش تقول؟ تخيل إخوان، ترى حياتنا كلها مليئة أذكار، ما في شيء عندك إلا في ذكر. تخرج بعد المسجد ذكر، تروح دورة المياه ذكر، تلبس ثوبا جديد ذكر، تدخل بيتك ذكر، تأكل ذكر، تجامع زوجتك ذكر، تخرج من بيتك ذكر، أذكار الصباح، أذكار المساء. إذا نحن في حفظ الله عز وجل وكنفه إذا تأملنا وعرفنا هذه النعمة. أسأل الله العلي العظيم كما جمعني وإياكم في هذا المكان أن يجمعنا في مستقر رحمته، يجمعنا مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من الجنة، وأن يريني وإياكم الحق حقا وارزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ويدرى عني وعنكم وعن المسلمين والمسلمات الفواحش والفتن ما ظهر منها وبطن، ويصلح جميع أحوال إخوان المسلمين في كل مكان، يولي عليهم خيارهم ويكفيهم شرارهم. اللهم وفق ولي أمرنا ولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهم للبر والتقوى، وارزقهم بطانة صالحة راشدة، وأصلح جميع أحوال إخوان المسلمين في كل مكان، ولي عليهم خيارهم وكفهم شرارهم، منك على ذلك القدير. اللهم كما أنزلت علينا هذا الغيث في هذه الساعة المباركة، اللهم فأغث قلوبنا بالإيمان، وأغث قلوبنا بالأنس بك، وأغث قلوبنا بالرضا بقضائك وقدرك. اللهم اصلح زوجاتنا وذرياتنا، واغفر لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا، إنك على ذلك القدير. اللهم من نسق لهذه الكلمة من الجهات المختصة، من قام على تصويرها ونشرها، فجازي عنا خير الجزاء، واجعلها صدقة وبركة لهم في أعمالهم وأموالهم وأولادهم، ومن قال آمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.